سلام، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ماما صح، لبسيها لبسيها. اليوم الزوج عيد، ما مشيت حتى بلاصه، نخرج غير الدراري هنايا لل jardin. وليت عطيها الاليف. قلت لكم اليوم الزوج عيد، ما مشيت حتى البلاصه، خرجت البنات لل jardin لعبوا، وانا وراجلي حنا قاعدين في الدار. اللحم تاع البارح قصيته، دخلتها في الجيدة، مازال ما قصيتهاش طرف طرف، خاطر كاع ما خرجت وكان كاين الغاشي عند الجزار. ايوا هذا ما كان. نوريكم اللحم نتاعي، غادي نوريكم، البارح ما وريتلكمش اللحم نتاعي. هذا هو، هذا ما عطاني سيدي ربي. هذا هو، ما فيش شحم بزاف وما فيش اللحم بزاف، اللي صدقت صدقت والباقي هذا هو. دوكا قصت شي قريضات اللحم وني ماشية ندير لحم sauté، نديرها بالبطاطا. ما درتش كاع الزيت على خاطر خليت قرايط فيهم الشحم. دوكا راني قصيت البصله قرايد قرايد، راني ماشية نديرها في وسط اللحم. راني زدت له شوية، قصيت شوية فيه فلفل شوية طماطس قرايد قرايد. Sen ne kesiyorsun? Sarımsak. وثاني يدير الثوم، قيسها فيه لداخل، قيسها معاها ماما. هذا تاع المشتى يا مر إليف. Tamam. Gidiyorum. Tamam. دوكا زدت فيها حبه الكحله وزدت الليم، والريحه راها تعطعت وراني ميته بالجوع من الصباح. قهوة تاع الصباح مازال ما كليت والو، مازال ما كليت والو. انا قليت اللحم très très bien، شوفوا خليه يزيد يتقلى غاية الغاية، ومن بعد نقول لكم واش زدت ندير فيها. كاينه غير انا وراجلي. ايوا كاينه. ومن بعد درت la sieste، حطيت الدراري يركضوا. انا ثاني درت la sieste، كنت عيانه خاطر قبل ما نحل الحانوت هذيك 15 يوم ولا 20 يوم وانا نجري غير انايا وراجلي، روحي شوفي هذا روحي شوفي هذا، ديري الضو ديروك، ما عارفين اللي عندها الحوانت ولا عندها الخير كيف كيف، ولا يدير كاش حاجة جديدة. شتي دائما تبديو من جديد، هذاك العيا كما قال لك catastrophe، هذا كاع العيا ولا علينا قلنا بيا بالرجل ما عقلتش كاع كيفاش شركت. المهم كاينه تلقيت les vidéos في التليفون، les vidéos بعثي لي شحال من فيديو، قلت خير ان شاء الله شنو كاين، نلقى غير هذيك اللي في ال programme اللي ربحت ما مخليت ليش. البارح في الليل مشات سهرت هي وهما déjà يشربوا، شربت ومانيش عارفه جيت ببالها وطاحت عليا ما خلات ليش، وانا عاد الصباح بعتهم ليه. انا déjà ني مبلوكيتها، مانيش نهضر معاها، ماني هضرت مع واحد à part لا كاش مناسبات اللي ما ديرونجونيش، par exemple l'ouverture شتو امان جات فرده نور جات، à part هذيك اللي ربحات ما عرضتهاش على خاطر غير تعطيني الكلايم تعطيني الكلايم، مازال ما ريبونديتش عليها. المهم بغيت نقول لكم، بغيت نحكي لكم واش مصرالي معاهم. هي واسم قايله هي كما انا يعني دايرة بلي انا هي par exemple ما جيتش الاولى، ما كلاسيتش الاولى، ما جيتش championne، بصح انايا كما قالت في عيني الناس انا هي la première. واش خبر على هاد الهضرة، واش خبر كل خطره تعطيني كلايم. انا راه عندي ثلاثة تاع الحوانيت، انت راكي عادة في الحانوت الاول، وهي مسكينه راه تخدم في commission، تخدم في النهار يعطيوها commission، اللي تبيعها يعطيوها commission تاعها 25%. ايوا يا عمر اليف، ايوا ما خلاتش وامنه روحها. واسم رجعتي؟ هاي رياسك، ابغي تشوف واش نطيب نوريها. ايوا كيما قلت لكم، هي قالت لهم هي ما جاية الشامبون، هي ما جات الشامبيون، هي جات شامبوال. تفهموا والو الهضرة تاع الزنقة، ما فهمتش هذه تاع انت شامبوان، ما فهمت زعما تاع عليا انا ماشي champion، انا شامبوان. يا عمرك ديري الحس، خليني ندير الفيديو في خاطري. اوف. ايوا وقالت لي كل خطره تجبد فيا انا اللي درت l'ouverture ال logo تاعي، قالت لي انت هي اللوغو تاعك ما عندكش اللي يدير لك لوغو، لا عندك لا ما عندكش، نزلت لك واحد واللوغو تاعها واسم، هي عندها تاج وانا عندي تاج في اللوغو تاعي، هذا ما كان. قالت لي خونتي لي اللوغو تاعي كيف في الدنيا كاع اللي عنده تاج اللوغو تاعها، alors خونها لهذيك يا ماما. ايوا كرهت وضيقت، بغيت نعايرها، بغيت ندير ستوريات ونعايرها، عاود قلت لا عرفني منها déjà les abonnés نتاعو حرام يطيحوا، ما كيما قال لك ما نعطيها، ما نخليهاش، ما نعطيهاش prime. واسم درت راجلي قلت له هضر مع صاحبها، قلت له تتبعد عليا خير ماني نفضحها كاع صوالح اللي كديرتهم نفضحها. هي راجلي عيط له وهضر معاه، قال له ما ديرش عليها وقول الابله تسمح لها في بلاصتي، لا خاطر غير الغيرة، قال لها غير الغيرة دير فيها كيما هكا. دارت l'ouverture ما عرضتهاش، وعرضت فردانور وامال وشافتكم كاع نتوما مع بعض، هي ما عرضتهاش جاتها الغيرة. علاش؟ على خاطر فمها حسبتها راه انا عادة في ال programme، عادة باقية تعايرني، ما فهمتش انا déjà اللي عايرني ما عنديش، déjà راني مبلوكيتها، وكان ماشي les fans يبعثولي ويبقاو يقولوا لي انا كاع ما نسمعش ونحوش، وكاع اللي يهضر عليا ولا يدير يعطيني الكلام ما على باليش بيه ابدا. شوفوا كاع هكاك ومازال ما رديتش عليه، pourtant هذه la quatrième fois هي تعطيني الكلام، هذه la quatrième fois. انت ما داروكش على خاطر نتيا كيم كارديشن، ماشي كاع الاتراك كيم كارديشن. مرة الزوجة ديتي لي اللوغو تاعي، مرة الثالثة انا راه عندي ثلاث حوانيت، بس كان عندها الحانوت اللي تخدم عندها ثلاثة تاع الحوانيت في ماردار، وحده في نيشانطاشي وحده في عثمان باي، وتخدم عندها في commission، مأمنه روحها باللي راه عندها حلة حانوت مسكينه. والله راه باقي خاطري عليها، على خاطر الناس اللي كيما هكا ماشي normal. انا غير بغيت نحكي لكم على خاطر كيما نقولوا ضيقت وبغيت نحكي لكم، هذا ما كان. الله يهديها والله يهدينا معاها والسلام، امنت روحها، الله يهدينا، هذا ما كان. باش نشوف الطياب خمرني نتحرك. ما كلتي راني درت فيها شوية ما دافي وزدت فيها la sauce tomate ونخليها تشرب غاية الغاية، ومن بعد البطاطا قصيتها طرف طرف وندخلها معاها. باش اللحم يطيب ومن بعد عاد ندير البطاطا. يا امور بصحتك بصحتك. درت لها المقارون والدجاج والبطاطا. بصحتك إليف، مصحتك ماما. وي غزالة غزالة غزالة، مصحتك بوباتي. راني درت البطاطا هكذا فوقها، راني درت السلطة مقارون جات في خاطري، بصح درتها بلا مايونيز، ما بغيتش المايونيز، راني ندير ريجيم زعما. شوفوا المنظر تاع داري. بابا بابا صافي. هنايا راه كاين واحد العوين راه يجي متامنوش عقلكم، والكوزينتي راه فيها راه تغلي بالسخانه، راه تغلي وراها تضرب على العبيد. شفتوا؟ Alors صحة فطوركم، صحة عشاتكم، و à tout à l'heure. راني ميته بلعيا، ميته بلعيا، نصهت. اي هذا وين قعدت في هاد البلاصة، لميت الماعن والبنات دوشت لهم وحطيتهم يرقدوا، حطيتهم الحليب، سهطوني. À part ça وصلنا لاخر الفيديو. نقول لكم بغيكم تهلاو في رواحكم، نشوفكم في غير فيديو ان شاء الله. وهذا ما كان. اللحم جاي يحمق، اللحم جا علامة. كليته كاع وما جانيش معلق. هذا ما كان. بصح قبل ما باش ما بغاش نقعد بكري السنان هكا باش ما نريسكيش. هذيك le temps اللي طيبتها درت شوية بيكربونات، غير شوية بيكربونات، قلت باش ما نقعدش نستنى ساعتين وهو يطيب، درت غير شوية. هذا ما كان. تهلاو في رواحكم، بغيكم نموت عليكم، تصبحوا بخير.